عبد الحميد. السلام. الاعلام رايك في المهرجان يا ود زين؟ ها؟ رايك في المهرجان؟ والله العظيم انا مبسوط جدا جدا اكون مشارك في جواز سفر حول العالم. السعودية بقت تقدم كثير من المهرجانات الجميلة جدا جدا دعما للشعوب، والسعودية بقت هي دولتنا الثانية من وجهه نظري. السعودية بقت هي بهجة العالم، في بقت وجهه للسياحة. انا سعيد بكل السعادة من ان اكون في جواز سفرك في جده. شكرا لكم جميعا. ورايك في الفرقة الاستعراضيه؟ يا سلام، الفرقة الاستعراضيه هي ليس الفرقة الاستعراضيه، هي فرقه تراثيه تمثل التراث بتاعنا السوداني. الفرقة فيها جميع من التراثات السودانية المختلفة. السودان طبعا معروف بالقبائل المختلفة. احنا الفرقة دي فيها مشاركة فيها الشوايقه، المسيريه، الغرب، الشمال، الجنوب. هي بتمثل السودان حتى نقلب ثقافاتنا للدول تتعرف على التراث بتاعنا السوداني. يعطيك العافية. حبيبي والله. منور والله. انا سعيد بك.